اليوم راح نشارك معكم هاد الكريات تاع البنه دوزين ولا درسه spécial شربه فريك. اذا درتو غير كركاسه في الشربه وحطيتو حبه من هادوما صدقوني راح تجي فيها بنه اللحم. روحوا عند ال boucher اللي مولفين تقضيو عليه وقولوا له يمد لكم شحمه تاع الغنمي اللي تجي في الكلاوي ماشي تاع الدواره، راهي ما تتباعش يمدوها باطل. قسموها طرف. وفي الحشا واش نحتاج؟ ربطه كبيرة حشيش مقطفه، ربطه نعناع، وعراف تاع الكرافس. راح نحي لهم الغصان ونخلي غير الورق، نقطعهم صغير باش من بعد يترحالي مليح. نقيت راس تاع الثوم و les épices، نحط الملح العكري واللي يحب الحار يزيد له الحار. حطيت القزبر، والاساس هو التابل الخاص بالشوربه، عندي هذا تاع الزهرة يتحط كي طيب لكم الشوربة. راح ناخذ le hachoir تاعي ونبدا نرحي ب des quantités صغار. كي نكمل هاوليك على واش راح نتحصل، عجينه معبقه. ودرك نحط les épices الشوربة ونكورهم، نكونجليهم كيما راهم، ونرمي حبيبه حبيبه في الشربه تاعي. صدقوني شربتكم البنينه راح تولي تقطر بالبنه، وما تخافوش كامل ما تجيش فيها ريحه الشحمه. جربوها ووروها. À d'autres recettes ان شاء الله. سلام.